لسودان لم يأتي بعد. شرفاء الشعب السوداني الأبي ينتظر الحزب الديمقراطي السوداني في مخاطبة هامة، وذلك الآن. وابا العمر للخير، الخطوة فيها يومية يومية عشان تلاقي المستحيل ما بين او انت ببلدك ولا الحرامية، او انت يا صاحي ولا يا ابن الطار الحرامية والدنيا شتوية، وهب العمر للغير يومية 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 شان زين، أحلامها ما تنداس، ما تنحرق بالشوق، ما تبقى منسية، عشان يمشي مدرسته. الله أكبر. كل ولاد الناس مرفوع وعالي الراس، اسمه غنى ونظمه، اسمك ثلاثية، الكون شبر بالإيد بالكف طورية، أو لا أنت ببلدك ولا الحرامية، أو لا أنت ببلدك ولا الكيزان الحرامية. جماهير الشعب السوداني، يلتقيكم حزب المؤتمر السوداني في مخاطبة سياسية هامة يتحدث فيها نائب رئيس حزب المؤتمر السوداني، فليتفضل. طيب يا جماعة، السلام عليكم. نحن ما محتاجين نكلمكم كثير، نقول لكم والله العظيم الناس دي بيزادوا البنزين وزادوا الجاز وزادوا الكهرباء، ونحن ناكل من وين ونشرب من وين، والكلام ده الكلام ده بقى مكرر، بقى مكرر. الناس دي 27 سنة، 27 سنة بيمصوا في دم الناس، بيمصوا في دم الناس. دي ما اول مرة يزيدوا الجاز والبنزين عشان يقولوا دي مشكلة اقتصادية. الزيادة دي ما بتقيف، ما بتقيف. كل يوم، كل يوم السوق بيزيد، كل يوم هم بيرفعوا الاسعار. السؤال، بيرفعوا الاسعار ليه؟ بيرفعوا الاسعار ليه؟ بيرفعوا الاسعار لانه حرامية، بيرفعوا الاسعار لانه البلد دي فيها حروب عاملينها هم، بيرفعوا الاسعار لانه عندهم جهاز امن، عنده عربات وعنده سلاح وعنده غيره دايرين يسلحوه. ما بيرفعوا الاسعار عشان دايرين يجيبوا لك خدمة انت، ما بيرفعوا الاسعار عشان تلقى لك حقنه بالمجان، ما بيرفعوا الاسعار عشان تتعلم بالمجان، ما بيرفعوا الاسعار عشان انت تعيش حياة كريمة، ما بيرفعوها عشان كده، بيرفعوها عشان جيوبهم دي وعشان ما يشبعوهم، وهم اقلية، هم اقلية. هسه الجامع ده صلوا فيه كم كوز؟ الجامع ده في واحد هسه في قاعدين هنا ديل بيقول انا مؤتمر وطني ولا بيقول انا كوز؟ هم اقلية، اقلية بتاعت حرامية، اقلية بتاعت حرامية. الاقلية دي لازم نوقفها عند حدها، لازم نوقفها عند حدها. بنوقفها عند حدها لما نقف كلنا سوا، بنوقفها عند حدها لما نقول لا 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 للظلم، لا للغلاء، لا للفساد، لا للسرقه، لا لا. لما ترفع صوتك وتقول لا ونقف كلنا مع بعض، ما بيقدروا علينا، ما بيقدروا علينا، ما بيقدروا علينا، لانه هم اقلية بسيطة، لانه هم اقلية بسيطة، اقلية بسيطة. من الليلة دي الزيادات دي ما بيفرضوها علينا غصبا عننا، نقيف ضدها، نقيف ضدها في احيانا، نقيف ضدها الزول اللي في جامعته، نقيف ضدها الزول اللي في مدرسته، نقيف ضدها الزول اللي في بيته. ما حنركع لهم ولا حننحني لهم ولا حنطاطي راسنا ده لهم، راسنا ده يا اما نعيش عزيزين او نموت عزيزين، والموت بعزه افضل من الحياة.